هاي جايز، انا احمد. النهارده جايب فيديو جديد. الفيديو ده عن مراجعه by-m1. اول حاجه المايك ده جميل جدا. من ميزاته طول السلك 6 متر، فيعني هتستخدمه براحتك بقى مهما كان الكاميرا بعيده او اي حاجه بعيده تقدر تستخدمه. غير كمان اللي هو الوصله بتاعته اللي هي 3.5، فيعتبر جميل جدا. يشتغل على الكاميرات ويشتغل على اجهزه كتيره زي اللابتوب، ويشتغل كمان على التليفون. وكمان بيبقى معاه تحويله اللي هي 6.3 دي، فتقدر كمان تستخدمها على حاجات تانية. غير كمان اللي هو بيشتغل على اجهزه تسجيل الصوت، وتقدر تغير نظام التصوير، هل يصور من كاميرا او يصور من التليفون. بس اكبر حاجه تلاقيها عيب فيه اللي هو اما بيصور بالكاميرا بيحتاج بطاريه. مفيش مشكله في كده، هو بيبقى اصلا معاه بطاريه اللي هي LR44، مفيش مشكله. بس هي المشكله الكبيره اللي مفيش مكان يوري لك البطاريه فيها كام وكده، فممكن انت تصور ويكون البطاريه مخلصه شحن، فتتلاقي كل اللي انت صورته من غير صوت، فتلاقي عيب. بس هو بالنسبه للبطاريه، البطاريه ممكن تقعد من 8 ل 10 ساعات كده، فبتقعد فتره حلوه. بس كانوا بس يحط حتى لوند تبين هل البطاريه عايزه تتغير ولا ايه، بس للاسف ما فيهاش كده. ويعتبر برضو من الميزات في المايك ده اللي صوته جميل. تمنه يعتبر رخيص، يعني هو كنت شاريه ب300، حاليا موجود ب200 250. في تجار بيحطوهم مبلغ اغلى، بس انت ونصيبك، لانه ممكن يكون التاجر ده حطه عشان مثلا المايك ده اجدد احدث افضل، بس ممكن يحصل اللي تتلاقي التاجر يعني مجرد نصبايا وهو بيبيع مايكات قديمة وبيقولك اللي هي بالتمن ده. بس على فكرة كده ولا كده هي مايك 600 جنيه او حتى 300 جنيه ولا حاجة بالنسبة للمايكات. في مايكات بتعدل 1000 و3000 وال10 كمان. ده مايك من غير كمان الحاجات، يعني المايك ممكن يعدل 10 غير الحاجات اللي انت محتاجها، يعني ممكن يعدل 20,000 مجرد الحاجات والمايك. فحاول تخليك في المضمون. حتى كمان لو هتشتري مثلا مايك غالي تجيب من مكان موثوق، او كمان برضو غير اللي انت تجيب من مكان موثوق تشوف الاصدار الجديد رقمه كام وكده وشكله ازاي وكده. فما تيجي تشتري لو جالك المنتج غلط ترجعه على طول. مفيش تفاهم في الحاجات دي، لان انت دافع فلوس كتيره، فليك الحق اللي انت مفيش حد ينصب عليكم حد. والمايك بيجي معاه زي تقلل شويه اللي هي الهواء اللي بيطلع. لو هتحط مثلا المايك على الهدوم وهتقعد تحرك الهدوم كتير وكده، فهيعمل زي نغمشه شويه. فحاول تبعد عن اللي انت تستخدمه، حاول ما تستخدمهاش. اما لو انت مثلا هتمسكه في ايدك ولا حاجه فيفضل تستخدمه عشان الهواء وكده. بس في افضل منه حاجه اسمها الديت كات، بس ديت بيستخدموها اكتر لو مثلا في رياح وكده، فبتبقى افضل في المواقف اللي زي بيبقى معاها الجراب ده. جراب ما يعتبرش احسن حاجه، بس هو كويس يعني قضي بقى الغرض اللي انت تجمع فيه المايك. وبسبب استخداماته الكتيره وكده ممكن تركبه على التليفون بتاعك وتقوم في المونتاج تعمل ربط بين الصوت في الكاميرا والمايك او كده، فهيبقى اللي انت كانك معاك مايك لاسلكي، فتتنقل في المكان براحتك ويبقى الصوت واضح ونقي. لو انت بعيد كتير عن الكاميرا او قريب من الكاميرا هيبقى الصوت لسه واضح، فدي تعتبر ميزه جميله جدا. انا بالنسبه لي شايف اللي هو هي تعتبر 200 ولا 300 ممكن للشخص العادي كتير برضو. بس يعني في مايكات اقل من كده بكتير ممكن تتلاقى ب50 جنيه وحاجات من دي. بس انا بالنسبه لي مش شايف المايكات دي عمليه، بسبب اللي انت لو اتزنقت واحتجت مثلا تشغل المايك دوت على حاجه معينه، فتتلاقي المايك ده مش هيسد معاك. اما المايك ده يعتبر هيسد معاك في كل حاجه، في كل الاجهزه، لان يعني حته اللي هو بيشتغل 3.5 ومعاه التحويله كمان اللي هي 6.3، فكميه اجهزه كبيره وكتيره جدا ممكن تشغل المايك ده عليها. فبيديلك اوبشنات او حاجات كتيره اللي انت تستخدم المايك ده فيها. غير كمان اللي هو جودته تعتبر عاليه وبيستحمل، ماهوش زي التاني ممكن يبقى بلاستيك يتبهدل بسرعه. فخليك في الحاجه اللي ايه يعني في المضمونه شويه، لان جبت حاجه مش كويسه. فانت مثلا لو هتجيب الحاجه اللي هي الرخيصه دي، فانت مثلا لو هي ب50 فمثلا هتجيب واحدة ب50، بعدها هتبوظ هتجيب كمان واحدة. بعدها فين بقى ما انت تقتنع ان انت تشتري واحدة غالية شوية؟ فانت من الاول تشتري حاجة غالية شوية تقعد معاك سنين، احسن ما تشتري واحدة حاجة رخيصة
وتتبهدل بسرعه وكده. بس واتمنى الفيديو يعجبكم، ولو عجبك اعمل لايك، اشترك في القناه وشغل الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو. وسلام. وكمان المايك مصنوع من المعدن اللي هو المشبك، وكمان التحويله اللي هي بتاخد البطاريه، واللي هي كمان بيتحول من اللي انت تصور من الكاميرا وتصور بالتليفون، مصنوع من المعدن. وفي نقطة مهمة كده بالنسبة للبطارية، في زي كأنه خيط كده، تحاول تفرد الخيط ده وتحط فيه البطارية. ده هيسهل لك اللي انت اما تيجي تفك البطارية بعد كده تتلاقي اسهل بكتير. بس